يسعد لي مساهم متابعينا الحلوين. وصفتنا اليوم هي الكبة نية، بس بلا هبرة وبلا بطاطا، وبمكونات جدا سريعة وما بتاخد معنا من الوقت إلا 5 دقايق. وهاي الكبة النية رح تعتمدوها كتير برمضان لأني سهلة وسريعة. وكمان في شغلة، أنا هلأ إن شاء الله هالأسبوعين كتير رح ركز على المقبلات إن شاء الله وتعالى. تابعونا ولا تنسوا الاشتراك بقناتي. مثل ما مكتوب قدامكم على الشاشة بتكونوا مجهزين المواد كلياتها سوا. بس أنا البرغل حطيت برغل بياضي، بس إذا عندكم البرغل ناعم أسمر يفضل أكتر لأني بيدبق بالكبة ني أكتر، بس للأمانة ما متوفر عندي استخدمت الأبيض، البرغل الناعم الأبيض. بس فقط بتغسلوه غسل للبرغل شي 3-4 أدوار بتصفوا ميته، لا بتنقعوه ولا أي شي. وشايفين المكونات كلياتها سوا. بس في عنا كمون، أنا كربته، الكمون اختياري إذا بتحبوا نكهته أو ما بتحبوا نكهته، هذا الشي بعود إلكن. والزيت حطينا هون، وبآخرة الفيديو وقت الأكل كمان رح نرجع نحط زيت. هاي الوصفة كتير بتاكل زيت. وباليد المساعدة بنهرسه مثل ما نكون شايفين، أو بدكن على إيدكم إذا ما بتوفر يد مساعدة بس بتتعبوا، أو حتى بدكن على ماكينة الكبة، يعني الشي المتوفر عندكن، وبتعملوه بالشكل اللي انتو بدكن إياه. وصحتين وألف هنا، ولا تنسوا الاشتراك بقناتي.